انت مجنون يا عم، ده قرآن. يبقى عشان تسمعه في ودنك وتسمع على قلبك. لازم كلنا نسمع قرآن عشان قلوبنا تنضف ونفوسنا يا تتطهر. عم انا لما بسمع قرآن بتنرفز بتعصب. تصدق انا مشغل القرآن ده عشان اطرد الشياطين من البيت، بس للاسف ما كنتش اعرف ان الشيطان عايش معايا. يا عم انا اشتغل. انت الشهادة. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.